تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. لقد جعل سبحانه في الآية التالية الطمأنينة شرطا لإقامة الصلاة، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. وبما أن الصلاة في هذه الآية وفي كل آيات إقامة الصلاة أتت بالواو وفق المخطوطة الأصلية وليس بالألف، فهي تتكلم إذن حصريا عن صلاة الجماعة، كما سنثبت ذلك إن شاء الله بأدلة مفصلة في حلقة قادمة. لكن ما معنى الاطمئنان في كتاب الله؟ قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. هنا جعل سبحانه الأمن وصفا للنعمة السلبية التي يعيشها أهل القرية، حيث لا يخافون أي خطر يتهددهم من مثل هجوم عدو عليهم أو غير ذلك. ولكن وبما أن هناك من يعيش في أمان من الخطر الخارجي ولكنه جائع فقير، فأضاف سبحانه الاطمئنان كنعمة إيجابية ثانية، وشرحها بقوله: يأتيها رزقها، أي أنها كانت آمنة في نعمة تدرأ الخطر عنها، وكانت كذلك مطمئنة في نعمة من الشبع. والدليل هو أن الجوع في نهاية الآية جاء نقيضا للإطمئنان، والخوف جاء نقيضا للأمن. وبما أنكم بعد أن شاهدتم حلقات سلسلة رحمة أصبحتم خبراء في لغة المصحف، فصار بإمكانكم أن تسموا نعمة الأمن السلبية بالرحمة، بما أنها نجاة وحماية وليس فيها عطاء، بخلاف نعمة الاطمئنان الإيجابية بما أن لديهم عطاء هو الرزق. وجمع سبحانه التأمين ونقيضه والإطعام ونقيضه في آية واحدة: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فأكد بذلك مرة أخرى على أن الخوف هو نقيض الأمن، وأن وسيلة علاجه هي التأمين، وأن الجوع نقيض الإطمئنان، وأن وسيلة علاجه هي الإطعام. وكذلك في طلب الحواريين لمائدة الطعام السماوية قالوا: نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا، فربطوا بذلك الأكل بالاطمئنان. وليس المقصود هنا الاطمئنان نتيجة الإيمان، بل نتيجة للشبع، حيث كانوا جائعين أيضا في ذلك الوقت، فحققوا أكثر من هدف من وراء المائدة في آن واحد. لأن الهدف الإيماني المعنوي من وراء نزول المائدة عبروا عنه بقولهم: ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. ولو كانت كلتا العبارتين بالمعنى ذاته لكان هنا تكرار ولغو يتنزه عنه كتاب الله كما هو معلوم. ولذلك أكد عيسى في دعائه على الفكرة ذاتها، حيث ابتدأ بذكر الهدف الإيماني المعنوي من وراء المائدة. قال عيسى بن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. ثم ذكر بعد ذلك هدف حصول الشبع والخلاص من الجوع، لأن المائدة هي رزق في النهاية مثل أي رزق يأكله الناس فيشبعون. وارزقنا وأنت خير الرازقين، أي من نحو قوله سبحانه: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. وبما أن الرزق في المصحف مرتبط بالطعام من حيث الأصل
أو ما يقابله من مال، فلكي يؤكد سبحانه أن الجوع نقيض الإطمئنان وأن يأتيها رزقها هي شرح لكلمة مطمئنة وليست شرحا لكلمة آمنة، لم يربط الأمن في آيات الأمن في المصحف كلها رغم كثرة عددها بالطعام ولا بالرزق ولا بالمال. وفيما يلي عينة من هذه الآيات ترون من خلالها التأكيد على أن الأمن هو نجاة أو حماية من خطر أو خوف، ولا علاقة له بالحصول على طعام ولا على شبع، وأن الأمن هو نقيض للخوف. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون، فأي الفريقين أحق بالأمن؟ وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله؟ أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب؟ أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم؟ أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ إذن ما سبق يوصلنا إلى أن الإطمئنان حالة قلبية، لكن سببه من حيث الأصل أن يكون مادي، كأن يحصل المواطن على طعامه الذي يكفيه فيشعر بالاطمئنان، أو أن يحصل على ما يرضيه من أي شيء يتعلق بالحياة الدنيا من لهو ولعب، الذي شرحناه في حلقة الحياة الدنيا. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها، أي كل فرد يطمئن ويرضى عند تحقق هدف من أهدافه الدنيوية متعددة الأشكال والتي تختلف من شخص لآخر وفق مستوى وعيه. لكن المؤمن تحديدا يمكنه أن يصل إلى الاطمئنان من خلال ذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وكذلك يطمئن بسبب إيمانه إجمالا، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. والحوار بين إبراهيم وربه في الآية التالية: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. يؤكد لك هذا الحوار أن سعي إبراهيم للوصول إلى اطمئنان القلب رغم إيمانه إنما يعني أنه يريد الوصول إلى مرحلة أعلى من الإيمان المعنوي، وهي الإشباع، أي الإشباع المعنوي الإيماني، أي تماما كما أن الطعام سبب للوصول إلى إشباع المعدة المادي، كذلك جمع سبحانه الإطمئنان نتيجة سبب مادي ومعنوي في آية واحدة. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. لأن النتيجة المعنوية للنصر في المعركة هي أن يزداد إيمان المؤمنين بدينهم فيطمئنوا حيث ينتصرون رغم قلة عددهم وعدتهم. أما النتيجة المادية للنصر فتتمثل بحصولهم على الغنائم التي كانت بحوزة المجرمين المعتدين على الدولة الإسلامية. بناء على كل ما سبق،
يكون عدد المصلين في صلاة الجماعة مؤشرا على عدد الراضين عن حياتهم القانعين بها في الدولة الإسلامية. وبعبارة أكثر تحديدا، إن حضورهم صلاة الجماعة هو رمز لرضاهم عن الجماعة التي هم أفراد فيها، لأن الذي يشعر بعدم الرضا عن معيشته لن يذهب إلى صلاة الجماعة، ويعلن بذلك أنه في ضيق في معيشته، فيتنادى جماعة من المؤمنين المصلين أن تعالوا نرى ما الذي حل بأخينا فلان، فيستفهموا منه عن حاله وينظروا إن كان في مقدورهم إرضاءه، فيتعاونوا على قضاء حاجته بتأمين عمل له أو بإعطائه صدقة أو بأي حل كان وفق طبيعة احتياجاته من ناحية، ووفق إمكانيات من يريد المساعدة من الدولة أو المجتمع من ناحية ثانية. ومن الطبيعي بالتالي عندما تسد حاجته أن يعود إلى صلاة الجماعة معلنا رضاه، ومن الطبيعي أن يسأله من أعانوه وأدخلوا السرور على قلبه أن هل سنراك من الآن فصاعدا في المسجد إن شاء الله كي نبقى مطمئنين عليك. ومن الطبيعي بالتالي أن يعبر سبحانه عن شرط الإطمئنان لإقامة الصلاة هذه المرة بطريقة ثانية، وهو أن يجعل التمكين في الأرض هو الشرط. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة، لأن إقامة الصلاة كما رأينا هي مؤشر على قوة الدولة ومستوى الرفاهية أو النعمة التي تمنحها لمواطنيها. والآية التالية تؤكد بوضوح أن التمكين يتعلق بالعطاء وليس الحماية من الأخطار فقط، وأنه يرتبط بمستوى المعيشة والنعمة التي يتنعم بها الفرد. مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم، وأرسلنا السماء عليهم مدرارا، وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم، ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش. كذلك في الآية التالية: وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا، حيث جعل هنا الحرم الآمن علاجا للتخطف من الأرض، بينما جعل التمكين في قوله نمكن نتيجته الحصول على الثمرات كرزق يعالج الجوع ويعالج غيره من احتياجات مادية، كما شرحنا رزق مكة الخاص بها في حلقة من لدنا. إن كل ما سبق يشرح صدرنا إلى أن الحديث المنسوب إلى النبي الأكرم لعله قد صدر عنه فعلا، لأنه يلخص فيه جوهر ما ذكرناه اليوم من آيات كريمة. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فهذا النظام الاجتماعي العجيب والذي يعكس اهتمام الله بالترابط القوي بين أفراد الأمة وبارتفاع المعنويات إلى أقصاها وبضمان مستوى معيشة كريم لمواطني الدولة، هذا الترابط لو عاد إلى واقعنا اليوم لحسب أعداء الأمة ألف حساب قبل أن يفكروا في الاعتداء على أرض للمؤمنين. فمظهر المؤمنين بأعداد كبيرة في المساجد يبث الرعب في قلب الدنيا بأسرها، وهي حالة تعجز حتى أوروبا الجميلة اليوم عن الوصول إليها، لأن أوروبا متخبطة حائرة، فقد نشرت الإلحاد بين مواطنيها كي تتخلص من الإرهاب الذي ينسبه الإرهابيون زورا إلى الدين، وبعد ذلك
رأت كيف أن من فقد الإيمان فقد الكثير من طاقته وقدرته على الإنتاج لإصابته بالاكتئاب وبمشاكل نفسية شتى. فعادت أوروبا تقول أن من يؤمن بشيء ويتقوى به فهذا شيء إيجابي أيضا. لكن القرآن سبق أوروبا بوضع هذا النظام الاجتماعي العجيب الذي تفوق على كل علماء النفس وعلماء الاجتماع. وبالمناسبة فحوار إبراهيم مع ربه فيه ذكر لطريقة دقيقة لإحياء الموتى، ولو تواصل معي على الخاص علماء من اختصاص علم الأحياء أو نحو ذلك من الاختصاصات القريبة وقدموا لي الإثباتات على تخصصهم، فسأخبرهم بالكيفية مفصلة لإحياء الموتى لعلهم يطبقونها، ونسبق بذلك العالم كله في البحث العلمي إن شاء الله. والسلام عليكم.